شوف والله يطلعها من هنا، شوف من هنا بدا فيصل، من هنا حتى الراس وين كاين الشجر. نعطيه 400,000 يطلع ويهبط. شحال؟ 400,000 يطلع ويهبط. وإلا كان ما طلعش؟ وكان ما طلعش يعطيني هو 200,000. وبشويه نطلع. لا بلاتي اجي هنا تعطيه 200,000. نعطيك 400 ماشي 200. صح خلاص، بسم الله. بسم الله. النار تاكل طعام فيصل. واش ياكل؟ طعام. خاطر يا اخوي، هادشي خاطر، هادشي ما يمكن لك تاكل. والله عليك ما نعقل. ديروا كاش حاجة باش الا طحت نجي عليها. لا لا، ما تزيدش ما تزيدش ما تزيدش تما ما تزيدش. الله يجيب ربي 400,000 نطلع اكثر. ما تزيدش تما ما تزيدش، هكذا راك فايتو راك فايتو. لا انت تما ما زدتش. والله دزتها، انا قلت الفوق فيصل. الهبطه واعرة، الهبطه واعرة. ما يزيد يطلع. ما تزيدش من تما ما تزيدش. والله ما يزيد يطلعها. اسمع، ما تقدرش تخرج للفوق. هو نزل لك. C'est bon، c'est bon، دور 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 دور. تليفون تليفون. هذا ينزل. وبناقص قلت و400,000 وكليت الزحة. والله والله شنو اللي فتحت ليتها. اول طلب هذا ينزل لك. بالرب تعطيها قدام فيصل وفي الفيديو. شفت يا فيصل؟ ايوا الهبطه ماشي الطلعة. ايه ولا بالي به ما يطلع. ولا غير طلعه. طلعها ماشي شغلي، كلش كاين هنا، كلش كاين قدامك، اطلعها. دوك حنا اسمع، لا لا ما تزيدش ما تزيدش. دوك عباك واش ندير لكم؟ اي شوف فيا شوف فيا، دوك انا نشوف لكم هو وين وصلت وين وصلت. لا لا درنا تحدي معاه، انا غير طلعت نجرب، وانا فيا ما يطلع اكثر منه، ما خاطي انا ويا شكون يطلع اكثر يخلص. هو قال لي نقدر نطلعها حتى الفوق، انا خاطي الطلعة نتاعي. تراك معترف باللي ما تقدرش تطلعها حتى الفوق. انا معترف من الاول. ايوا انا قلتها لك وقلت لي ماشي شغلك، هذا ماشي شكون يهبطك. شوف هذا فتحت لي، شوف. اسمع. شوف شوف. Problème الفوق ماكش وين تخرج. واش زعما يهودني منه؟ او واحد يطلع لهنا على بالك. طلع اكثر من هذه. لا لا. ما تمرضنيش رب العالمين. والله غير راح هذا. ما تمرضنيش. طلع من ليه، طلع من ليه. ما تمرضنيش. طلع من ليه. كليت صبر شوية، انا بالك شي طايح عليا هاد المصيبة مع ثقيل. والله غير احسن، اروحوا يجيبوا كاش حاجة باش نهبط. الله عليك ما نعقلك. قلت طاح طاحي طيحي طاحت طاحت. لا هي الغرقه منها، نقز منها. لا لا خطيرة يا اخي. فيصل جيب لي رزقي دابا. عاودها. والله غير جيب لي رزقي دابا مني انا قدام الناس. ها عطيني. ولا تحبوا ما طلعتهاش المشكل. ما اتفقناش طلع، انا قلت ما نقدرش اخويا فيصل سمعتني. إيه. انا قلت ما نقدرش، انا على بالي فيلميني بتليفوني، تليفونو يعطيني 400. والله يتسحبوا الفيديو نرجعها له، قسما بالله عليك ما ترجع. والله غير سهلة بصح الصراحة. ماشي شغل، قلت لك انا راه تسال. وقفت تما وقفت تما. Oui. هنا 400,000. جاب ربي الرزق. صح معليش، هاك تسال هاك تسال. شفت السمسيره كي ها راه سوا سوا هنا. شفت السمسيره كي دايرة فيصل، تقدر تروح تسال وتدبر 400,000. حسبها هنا تشوف باش ها ليك، ها واحد، ها زوج، ها ثلاثة، ها أربعة. جابهم ربي ليه ليه ما درت بصح كليت زدحة. شو رجليا. رد له 200,000. والله ما يديها، هو اللي فيه العكري. عينا كل هاد الكرموسه عليها باش نبرد. برد على راسك. نبرد على راسي. شكاره. الى طلعت وين لحقت انا؟ غادي نزيد لك 400 واحدة اخرى. وإلا ما لحقت غادي ترجع حاجة واحدة. والله ما نزيد نرجعهم لك. لا لا غير روح. لا لا والله ما نشدهم عليك وخا نمدهم لك. يا خلاص. حلف بالله. ولاش نحلفوا بالله؟ لا حلف بالله. نحلف بالله. لا ما تحلفش ما تحلفش. لا قولي والله نعطيهم لك. نعطيهم لك، راهم في جيبك، راهم في جيبك، ديهم ولاش نزيدوا الله من فوق. 400 عطيتها لك. راني هيا روح. لا توكلنا على الله. انا نروح نشدو باش الا كان هابط على راسو نحكمو، ما نخليش يجي على راسو، ما على رجليه ولا ما عليه normal. لا لا كريم ماشي من تم. اسمع تاخذ برايي منين تجوز؟ مع الساقيه. لا منا. لا جوز كيما هبط كيما طلعت ورجع له 400,000 تاعو. ها تبغي صاحبك. خليه يزيد يطلع، خليه يزيد يطلع. تحصل في الهبطه بالك طيح هذيك. هذاك الحجر كيستقلع ما تشدش فيه مليح. زيد شوية زيد. هذا خونا كريم حاب يخرج نهاره اليوم ب 800,000 800,000. ما بقالكش بزاف، ما بقالكش. دقيقة دقيقة. ما بقالكش بزاف. لا لا ما كان بصح عندك الوقت اللي طلع فيه هو. لا لا عندك. ما بقالكش ما بقالكش ما بقالكش. اي ما تشدش في الحجر راهي حيد. والله حرام بغا يديها. عندك الحجر. يطيح يطيح هذاك يطيح. قرب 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 قرب. زيد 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 شوية. وين كنتي شادين؟ لا رجلي. لا طلع طلع. رجلي تما رجلي. زيد. زيد زيد شوية زيد شوية زيد شوية، راك قريب راك قريب راك قريب راك قريب. وين كنت عطيت؟ زيد شوية مازال شوية مازال، زيد رجلك الفوق. ها هي. لا ماشي تما زيد. والله غير هنا. مازال. فيصل شهد. من بعد نشوفوا الفيديو. زيد. لا لا شوف الحق. شوفوا الفيديو. زيد طلع زيد طلع. هناك كنت عبد. زيد رجلك. وين نطلع؟ طلع فين حط يدك. واش هاد الحق؟ واش هاد الحق؟ قادر تزيد ولا ما قادر؟ لا خلاص. خلاص ايوا هبط. واش هاد الحق؟ شوف مازال ما وصلت. والله غير وصلتها انا، والله ما كنت هنا. والله غير كنت هنا. زيد داكشي. يدك كانت هنا عبد الرحيم، طيحتيها بيدك هذيك. لا رجلي برجلي. والله غير بيدك. دار. كاين الفيديو. زيد قادر تزيد ولا ما قادر؟ دابا هضر قول لي وصلتي. واش قادر تزيد؟ واش وصلت ولا ما وصلت؟ قادر تزيد ولا لا؟ فين السيتامور هذه؟ يلا هو اللي وشوفوا الفيديو يلا. لا انت ما تقوليش نهبط منها. قول لي. بنزين. وصلت. وصلت؟ يقول لك الفيديو ولا مازال؟ لكن شوفوا الفيديو. الفيديو. شوف الفيديو. اقول له. وزيد انت حيد الشك تاع الفيديو. ولا غير راح. صافي خلاص هذه ما كانش كدير فيديو هذا. ما كانش كيف تزيد. ها انت كي كنتي واقف والله كنتي واقف. عندك كاش حاجة بلاصة. قول لي هز شي واحد من هنا. والله غير كنتي واقف هكا والله. والله غير هبط انا كنت واقف. ها؟ هبط. هكا كنتي واقف. ايوا هبط. دير لي رجلك الساقيه هذه. خلي يدك. الله يتبعك البلا وسختني وبلا قسم 800,000 تاعك. ها ما تدورش هكا وجهك، خلي هكا وهبط برجلك شوية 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 تلحق على راسك، باش تدور هكا. بقى هابط هكاك واختار بلاصة وين تحط رجلك. او مرونجيك هكذا يوري لك في الطريق. عاي عاي لا ما تحط رجلك، حط البلاصة اللي باينة. لا تما لا. ما فيا اللي شد. الله يلعن بو الفلوس. ودي قال لك وصلت فين وصلت. وين ايه اسمع. خلاص دوك انا نفصل بيناتكم. انا كاين حكم ماشي انا. انا نفصل بيناتكم. كاين فيصل، كاين فيصل راح يشوف الفيديو. وصل اللقطة في الفيديو تاعك ووصل اللقطة في الفيديو نتاعي. وشو ياك راك مصورنا عبد الرب؟ صور. اصعيبه اخويا، صعيبة بزاف. نصورك حتى الاخر. ايه وسختو فيت انت وانا نروح بها الله يتبعك البلا ما عنديش. نعطيك باش تروح. روح عاوني، روح انا. روح عاوني كذا اللي. اسمع شحال نعاونك؟ 200,000. ودي عاوني برك ذا. الراجل الاخر. فيا ما ينقز عندي. هذا شو رجلي كيف؟ عين يدك يدك. خلاص دير لي في بلاصة، دير لي هنا هنا. ما نقزش عنديش كي ندير لك. هذا ولا هاي طريق، هاي طريق. لا ما تصوتيش. او ما نصوتيش. لا راه حط لي يدك هنا على رجلك هنا. او ما تقدرش. او ما نقدرش. هاي صافي خلاص. عاود شحال نخلص؟ 200. شوف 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 يولي حبي ينحي لنا التحدي اللي درنا. حنا اطلع. خرجنا nul يعني. اغلبتك. ايه هو حاب ينحي هذاك التعادل اللي بيناتنا. ايه كي داير السلام عليكم. هاوليكم تما، لا تما. ايه مالك فيصل؟ لا والله ما فيصل، كنت والله هكذاك، والله هكذاك كنت وحطيت رجل اخرى. ها هكذاك كنت انا والله هكذاك. ها احلى فوتو هذه، ها نصوروا دوكا تحت هذه. والله هكذاك كنت دوكا تاكلي هو دوكا برجلي كنت انا تحت اليد. اسمع السيد، التحدي كملناه. دوك الا ديتهم غتظلمني برك الا مدهم زلزل. عطية 400 نتاعو. وراه نتاعو. 100,000. درت تحدي مع خوتي المغاربة وهاني ربحتهم. بارك الله فيك اخويا فيصل. واحد وانا ربحت 400 400,000 800,000. اسمع هكذا عبد الرحيم خاسر 800,000 وانت ما خاسر والو. ما خاسر والو. وانايا ربحت 800,000. اعطيني 400. عطية 400. اعطيني انت من بعد سهل، هو سهل. عطية 400 هذا فيصل. اعطيني اعطيني والله. انا نعطيه له، نعطيه له. انا راه حبيبنا وصاحبنا وما يستاهلش غير 800، يستاهل كثار. هذا غير المجيه هذه تاع الحمام الوالي تهلا فينا وكاع، راه ما يستاهلش 400. عطية 400 واسكت. هذه بسم الله، واحدة، جوج، اثنين، ثلاثة، أربعة. صح صحتك. زيد انت أربعة، عطيني التليفون. صحتك اخويا فيصل. خوتي والله غير عيينا بالمشي. جيت نجلس هنا قدام لوطيل، هذا هو لوطيل اللي قلت لكم جالسين فيه. وهي جماعة راهم بدات كيقلبوا على واحد clandestin باش نطلعوا ان شاء الله لواحد البلاصة لهيهات. وانا راني جلست هنايا عييت، هذا بالك الا كليت واحد الضربة. ها هي كتبان لكم كل هنايا. لا كليت ملي كنا كنطلعوا في داك الجبل هذاك واحد الضربة خايبة كاع وعييت الشمس.